السلام عليكم بنات، كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا رب. اليوم جيت نقتسم معكم هذا الكيك ديال التفاح اللي كيجي رائع البنات في المذاق وسهل التحضير. كنحتاجوا له في المقادير واحد الياغور ديال الفاني، كاس الا ربع ديال السكر سنيده، جوج كؤوس ديال الفورص، نص كاس ديال الزيت المائده، جوج ديال البيضات وجوج ساشيات ديال الخميره د الحلوه، واحد المعلقه كبيره ديال المايزينا اولا نشا الذره. كما كتشوفوا، فالطريقه بسيطه البنات وجد سهله. كنطربوا كما دائما في اي كيك، كنطربوا البيض مع السكر حتى كينسجم مزيان اولا كيذوب داك السكر ثاني كتذوب. من بعد كنضيفوا عليه الزيت، فاذا حبيتوا تستعملوا الطراب الكهربائي كان احسن، يعني باش تسربيو. انا اكتفيت غير بهذا الطراب اليدوي. كندير واحد القبيصه د الملح ونزيد الزيت، وكنستمر في التحريك مزيان حتى كينسجموا دوك المقادير. كل ما طربنا البيض مزيان مع السكر سنيده فالكيك ديالنا كيجي مهوي. وكنضيفوا داك الياغورت، تقدروا تضيفوا اي نكهه نتوما كتبغيوها. دائما يعني في الكيك كنضيفوا هاد النكهه ديال الفاني. وكنستمروا بالتحريك. وكنخلي هاد الخليط على جنب. كنجيب داك الطحين باش نغربلو. كنكتفي بكأس ونص حتى غادي نشوف الخليط ديالي. يعني الدقيق ما كيختلف من من دقيق لدقيق، يعني ماشي كله بحال بحال، كاين اللي كيشرب وكاين. وغادي نزيد عليه هاد زوج ساشيات ديال الخميره. غادي نغربل الكل. نضيف هاد المعلقه ديال النشا، فهادي هاد المعلقه ديال النشا كتعطي واحد الاضافه زوينه بزاف البنات. كيجي هشيش ومهوي بزاف، يعني كيجي غزال في الحقيقه، كيجي غزال. صافي. وغادي نضيف هاد الدقيق لهاد الخليط الاول اللي خلطنا. من الاحسن تاخدو شي دقيق يعني اللي خاص بالحلويات، تكون شي ماركه مزيانه. الكيك اولا الكيك دائما كيخصو شي دقيق اللي يكون خاص بالحلويات باش ينجح معنا. ما تستحملوش هذاك اللي كيكون خاص العجين اولا يعني اللي كنعجنوا به. من الاحسن ما تستعملوش باش تضمنوا نجاح الكيك. دائما يعني يكون عندكم واحد الدقيق اللي خاص هكا نخليو غير الكيك ولا الحلويات. صافي. نتوما كتشوفوا الخليط. انا غادي نكتفي غير بكأس ونص ديال الدقيق هو اللي دخلت في هذا الكيك هذا. وغادي نخلي الخليط ديالي على جنب، وغادي نجي هنا نوجد معكم التفاح. يعني كتاخدوا اي تفاح، اي تفاح، ماشي شرط يكون شي تفاح هكا يعني مزيان. اي تفاح واخا يكون رخيص فهو كيصلح لهذا الكيك هذا. كنحيدوا له القشره وكنقطعوه شرائح رقاق طوال.
فمن الأحسن دهنوه بشوية ديال الحامض، اولا تعصروا عليه شوية د الحامض باش ما يكحلش دغيا. انا هنا راه كنت عصرت عليه الحامض صافي. كما كتشوفوا راه ساهله البنات هاد الكيك، يعني في اخر لحظه تقدري توجديه. هنا راه حتى طيبت الخبز عاد رديتو يطيب، يعني ساهل. كان الفران سخون. كان نجيب هاد المول هذا كندهنو بالزبده. انا دائما كنفضل ندهن المول ديالي بالزبده باش كدغيا كتحيد الكيكه فاش كطيب، كتجي طبقه رقيقه. راه واخا شفتوها رقيقه البنات راه كتنفخ. غادي نوزعها على الكيك مزيان، على المول مزيان باش كتاخد الشكل ديال المول. انا هاد المول عندي كيتحل من التحت. وكان نستفاد هاد التفاح، يعني راه كلشي عارف هاد الشكل هذا. غير حبيت نشارك معكم يعني طريقتي. كنتمنى تنال اعجابكم، وكنتمنى تجربوها، وكنتمنى ايضا تنجح معكم كما نجحت معايا. كتجي رائعه البنات، مهويه وغزاله في المذاق، اولا بنينه بزاف. كنتمنى لاي واحد شاف قناتي اول مره يشترك فيها فضلا وليس امرا. وكنتمنى ديروا لايك للفيديو، وتخليو ليا شي تعليق مزيان غزال بحالكم البنات. وكنستمروا بهذه الطريقه حتى كنجيب الدوره ديال هاد التفاح هذا، وكنعمر داكشي اللي بقى في الوسط، وكندخلو للفران. راه كما قلت لكم راه عندي الفران سخون. يعني من الاحسن ديروا هكا شي حاجه وانتم واقفين في الصباح، باش ملي كيجي الكوتي كتلقاو راسكم وجدتو ما تحطوا، يعني ماشي كل شويه تشروا الفران. من الاحسن انا راه نسيت ما قلت لكمش، من الاحسن تزيدوا واحد المعلقه السكر سنيده وانتم قطعتوا التفاح، ما تضيفوهش وانتم استفتوا. انا كنا